السلام عليكم. طبعا كل فيديو كنت احكي على عادل بن مهدي وذول البرلمانيين الحضاين الشراكة، بس اليوم هذا الفيديو اريد احكي على بعض التجج، مو الكل، لا، اكو بعض من التجج المظاهرين. احنا عندنا شهداء راحت، شهداء تسوى الحكومة وابو الحكومة. من تجي هنا لا ترقص، لا تلعب دومنا، لا تلعب برك، انت مو بقهوه عزاوي ولا برضا علوان. احنا نريد نحافظ على هيبة المظاهرات، نريد المظاهرات سلمية، ما نريد واحد يموت، ما نريد اي واحد. مو اكو بعض الناس يجيب له دي جي ويشغل اغنية وقام يرقص. هاي الهيبة مال الشهداء راحت، الشهداء راحت مو سهلة عندنا، هواي شباب، هواي ناس ماتت. احنا لازم نوقف على حقهم، لازم نرد الحق، واقوى شيء نرد الحق لهم نلبس علامة الحزن لهم. شكو عراقي غيور وشريف يلبس علامة سوداء لهم والشهداء. لا تجي تدق وتتمرقص، خليه يشوف هاي الابطال العساتر، هاي الابطال، هاي الابطال العساتر، هاي الابطال العساتر جاية هنا على مود ترد حقوق، ما جايين هنا نتمرقص ولا لعب دومنا ربط بيد 40 نقطة. شنو السالفة يا ابو حسن دوشيش، كاظم بياض التاعوني؟ لا تجي هنا تلعب، تريد تجي على هيبة المظاهرات تعال واعتصم واقعد وكلنا خلينا نطلع على الفاسد. لا تجي تلعب لورا والله بيدي جوكر والله ما ادري شنو، شنو الحلويات هاي عم بطلون فيكم العباس ملينا. هسه نطلع على ذولا لو اطلع عليكم شنبوق فضيتونا الله يسلم باعلهم. هاي بالسواتر، هاي كلها هنا أنا بالسواتر، بعد ذولاك الحضاين كلهم ذولاك شراكف ما نسوا صدع فدع. طقع والله. نتمنى على كل عراقي غيور خارج وداخل العراق يلبس علامة سوداء وحزنا تضامنا لشهداء المظاهرات. اللي يحب العراق واللي يحب الشهداء يلبس علامة سوداء للكل، على مود نقول لهم احنا شعب واحد، ما عندنا لا تفرقه لا بالديانات ولا باي شيء. فنتمنى هاي المظاهرة انه نحافظ على هيبتها، لا دق ولا رقص ولا دومنا ولا. انا ما جايبك بكوفي ولا جاي هنا تتونس، احنا جايين هنا ناخذ حقنا، نريد نطلع حقنا من ذولا، ناخذ حقنا وناخذه مربع من عندهم. شوفي لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. ساعة واصلع قهوة، ساعة، ها؟ ساعة والله صعبة. حجب. لا حجب التمرة والله. حجب التمرة. جيب له بيت، جيب له بيت. رجعوا شباب، رجعوا شباب، شباب رجعوا شباب. عليك عليك، ترى الشهداء راحت مو سهلة عليكم، الكل تشد علامة سوداء حزن منهم، الكل يشد، ما عندك اي شيء تسوي اسود، لا تسوي اي شيء. شهدائنا راحت مو سهلة، شهدائنا اللي طلعوهم ترى مو سهلة علينا، ذولا كلهم احنا طايرين حزن. شد اي شيء اسود سده حزن لك، ماشي شباب؟ الكل يشد اسود، اي شيء والله جبت هواي خلصت، اي شيء شد حزن هذا لنا وللشهداء. بارك الله فيك علي سمير. باسم علي سمير. ان شاء الله النصر، ان شاء الله النصر. هاي سيد حسن. الشهيد صوت صوت دم الشهيد، هذا الرقص دم الشهيد صوت دم الشهيد علي، هذا الرقص. عليكم. حيل حيل علي العباس المحصي هذا الرقص. إيه. علي الحسين المحصي دم الشهيد.